يلا، عندنا جدول المقاسات تاع الأقمشة. عندنا نوع القماش، عندنا نوع الصالون، وعندنا الكمية، وعندنا المجموع. عندنا نوع القماش، وعندنا نوع الصالون اللي رايحين نخدموه، وعندنا الكمية، يعني شحال المنتوج تاعنا شحال. Alors يكون عندي نوع القماش نتاعنا متر 82، العرض تاع القماش نتاعنا متر 82، ورايحين نخدمو salon simple اللي خدمناه اول حصة، simple عادي. رايحين نخدمو صالون عادي. رايحين نخدمو صالون عادي. نحتاجو 4 متر تخدم لنا زوج صالونات وست وسايد وخايد 4 متر. يكون عندي نوع القماش نتاعي متر 82، ورايحين نخدمو salon simple عادي، نحتاجو 4 متر تخدم لنا زوج صالونات مع 6 مخاد نتاعو. واضح؟ كي يكون عندي نوع القماش نتاعي متر 82، ورايحين نخدمو صالون عادي simple. اما الزبون يقول لك 3 صالونات، تجي commande تاع 3 صالونات و9 مخاد، 9 وسايد، نجيبو 6 متر. واضح؟ يكون عندي نوع القماش نتاعي متر 82، ورايحين نخدمو salon simple. اما رايحين نخدمو 3 مطارح مع مخايدة، 9 مخايد، نحتاجو 6 متر. واضح؟ يكون عندي نوع القماش نتاعي متر 82، ورايحين نخدمو صالون تاع زوج الوان، نجيبو من كل لون متر 52 متر 52، الاول بي كيما نقول. تخدم لنا زوج صالونات وربع مخاد كبار وزوج تاع les jetés. كي يكون عندي نوع القماش نتاعي العرض نتاعو متر 82، يكون عندي نوع القماش تاعي متر 82، ورايحين نخدمو صالون تاع زوج الوان تاع deux couleurs، نحتاجو من كل لون متر 2.5 متر 2.5، تخدم لنا زوج مطارح كبار وربع مخايد كبار وزوج تاع les jetés. كي يكون عندي نوع القماش نتاعي متر 82، ورايحين نخدمو صالون تاع زوج الوان. اما الزبون يقول لك 3 صالونات، 3 مطارح، 6 مخاد كبار و3 les jetés، نجيبو 3.5 3.5 من كل لون، 3.5 3.5 أول بيت. أما من المستحسن نجيبو 4 متر من كل لون. من المستحسن نجيبو 4 متر من كل لون، هي 3.5 3.5 تكمل لك الصالون. بصح من المستحسن نجيبو 4 4. Voilà marquez. ها الطابل، هاي الطابل. شكرا. مسطرة جايب لنا خشيبة. كنت أستاذ مسطرة. شفتوا؟ ربي يبارك عليك.